فائدة اخوان، احنا قلنا شنو فائدة هاي التوصالة الخضراء؟ شنو فائدة هاي؟ فائدتها تلزمها. شوف شلون لازمها هسه هنا الاخ، لازمها منا ومنا ومسيطر على الفارة، لان فارة قوية هذه، ودا يغسل غسل احترافي. شوف شلون؟ فد شي بديع. تشاملغ والله، طبعا تشاملغ. شوفوا شلون طبعا تشاملغ. اي عافية. شوف شلون تقدر تطبع تشاملغ جوا السيارة، فد شي بديع. انطيني مرة رخصتك والله ابو هزبر، اعطيني. شوف ما شاء الله ايش قد قويه، شوف شلون ترفع، فد شي راقي يا اخوان. هاي وين موجوده؟ بالشادر الاصلي بالفرعين. هاي التطواله، هي التطواله هي quick release براسها، وسعرها بلاش اخوان. هسه اقول لكم ايش قد سعرها. عيني هاي سعرها 15,000 دينار، ترهم على اي مسدس quick release. شوف هاي يجي براسها quick release من هنا ويجي من هنا هماتين، ترهم على اي مسدس quick release. يعني الفارة مالتك اذا مسدسها مثل هذا quick release، قبل اسحب وقعد، وتحط هنا نوزلات، وتحط هنا بكيفك. فقط 15,000 دينار، اصليه، الطول مالتها 60 سنتيم، شو اسمه مالتها stainless steel اصلي، وسعرها بلاش بالنسبة للجودة مالتها اخوان. اكسسوارات اشكال عندنا، هاي العاكفات على 5000 دينار، عندنا على 8000 دينار، شنو اللي تريده انت موجود. مسدسات بطاله، شفارات مال غسل، شامبوات اصليه، بطاله مال رغوه، فرش احترافيه، مشغلات ومنفاخات وهاي الامور، استرو اي اي، عطور، شامبوات اكو لمس واكو شامبوات بدون لمس، واكو بطاله مال رغوه اصلية. شنو اللي تريده انت موجود عند الشادر الاصلي بالفرعين، فرع الكاظمية وفرع زيونه. خاوليات اصلية مال غسل متوفره، فارات ما فارات، اكثر من 1900 item. هاي فارات الغسل، هاي الماسحات الاصلية، هذا استرو اي اي، كله موجود. هاي ماسحات كوري وكالة اصل، هذه شركة اريكزونز الايطالية، كل منتجاتها موجوده، شركة اريكزونز الايطالية.